هذه الصور التي نطالعها معكم على الهواء مباشرة. الطفل الذي قطعت رقبته ورأسه، الطفل التي ما زالت تصمت حتى هذه اللحظة ولا تعلم أين أهلها. اعذروني، يعني المشاهد صعبة. لا، نحن بشر في نهاية المطاف. أقولها على الهواء: هذه المنشورات كاذبة، هذه المطالبات كاذبة كاذبة. الوعود أن هذه المناطق لن تضرب ولن تقصف هي كلمات باطلة وكاذبة. الكل مات، كل من نزح من مناطقه وذهب باتجاه الجنوب قتل، قصف.